مرحبا أعزائي المشاهدين، وأهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من مخبوزات الشيف أحمد. اليوم رح نقدم لكم كيف نعمل طريقة خبز البرجر. رح نعمل طريقة خبز البرجر بمكونات سهلة جدا وبطريقة سهلة جدا وناجحة. خلينا نشوفها سوا. بوعاء وضعت الطحين. هيدا الطحين بدي اوضع فوقه الملح واخلط الملح مع الطحين. اكيد دايما ما بنمزج الملح مع الخميرة مباشرة، هيدا الشي بيمنع اختمار الخميرة. هلأ رح احرك الملح والطحين وبوعاء اخر او بليتراج رح اوضع الحليب. لازم يكون عندي الحليب بحرارة الغرفة، وايضا هلا بدي اوضع زيت كمان. الزيت لازم يكون عندي بحرارة الغرفة لينجح معي الاختمار. اوكي، هلا رح اوضع الزيت، رح اوضع السكر، واخيرا رح اوضع الخميرة الجافة الفورية. وبدي احرك هيدي المكونات السائلة مع بعضها بشكل جيد لتذوب. ما بحاجة لانه حط الخميرة على جنب او على حدا لتختمر عندي. من بعد ما يختلطوا بشكل جيد رح اوضعهم فوق الطحين وباشر بعملية العجن على اليد او على العجانة، على المنجل. اذا عم استعمل عجانة بستعمل المنجل. اوكي، بحركن اول شي بمعلقة خشبية او معلقة جيلاتين لحتى لما نعجن ما يلتصق الطحين والمي على ايدي. هيدا الشي بسهل. هلا مثل ما شايفين اكيد عجنا العجينة من 3 ل 4 دقائق لتصير عندي شوي ناعمة. بوعاء تاني رح رش بقلبه طحين، رح اعمل هيدي العجينة بشكل مدور بهذا الشكل. بوضعها برش عليها شوية طحين من الاعلى، وبدي غلفها بالنايلون اللاصق واتركها ترتاح لمدة 40 دقيقة بحرارة الغرفة. من بعد 40 دقيقة مثل ما شايفين اختمرت عند العجينة. هلأ بدي شيلها واقطعها واعملها لدوائر، اكيد بالحجم اللي انا بدي اياه. انا اليوم رح استعمل حجم البرجر شوي اكبر من العادة. اكبر يعني برجر كبيرة تكون، اكيد مش كبيرة كتير بس ولكن حجمها جيد. هلا بدي شكل هالعجينة بتعمل لي انا 4 برجر. اكيد اذا عم استعمل ميزان في استعمل ميزان. هلا رح اقطعهم تقريبا القطع متساوية الاحجام تقريبا. اما اذا عندي ميزان في اعملهم نفس الوزن بشكل جيد. هلا انا مثل ما شايفين عم بشتغل على الخامة لتبرم عند العجينة، لانه اذا في خشب ما حتبرم، رح تسحط عندي. بدي ادورها بهيدا الشكل بشكل جيد لتنعم عندي وتعطيني شكل دائري جميل، شكل البول. كمان بحب اقول اذا في عندي قوالب خاصة في يحط هيدا العجينة خمرها بتطلع مثل شكل القالب، اكيد اذا القالب مدور يعني. هلا رح اوضعهم بصينية، بحاول بعدهم قد ما فيي عن بعض لحتى ما يلتصقوا ببعض كتير. هلا عندي شغلة بدي اعملها، بضغط على العجينة من الاعلى شوي ليطلع شكلها دائري وعريض شوي، ما تطلع الى الاعلى. هلا بدي ادهن هيدي العجينة بالزيت النباتي، بدهنها بشكل جيد لاخد لون جميل ولحتى ما تنشف عندي كمان وقت الاختمار. ولا حرشها بالسمسم، اكيد في اعمل بسمسم، في اعمل بلا سمسم، في احط زعتر على الوجه اللي انا بحب. وبدهنهم مرة تانية بالزيت ليحمر عند السمسم ويلتصق بشكل احسن على هيدي العجينة. بتركن ليرتاحوا لمدة 35 دقيقة بحرارة الغرفة. بعد 35 دقيقة مثل ما شايفين ارتاحوا عندي. بخبزهم بفرن محمى مسبقا على درجة حرارة 180 مئوية لمدة 13 دقيقة تقريبا بصيروا عندي جاهزين. اكيد مش فهرنهايت، سلسيوس. مثل ما شايفين الخبز جميل جدا، رح فرجيكم عليه من الداخل. ناجح جدا هذا الخبز، فيكم تحضروه بالبيت بمكونات سهلة جدا وطريقة سريعة عوضا انه تشتروه من الخارج.
الداخل جميل جدا، اكيد بنطرهم ليبردوا وفي استعملهم مباشرة وقطعهم واعمل فيهم اطيب برجر. ان شاء الله اعزائي المشاهدين هذا الخبز السهل والمكونات السهلة يكون عجبكم. تابعونا دايما وما تنسوا الاشتراك بقناة الطبخ اذا ما كنتم مشتركين فيها. الى اللقاء، الى حلقة جديدة من مطبخ وخبزات الشيف أحمد.